السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى إن شاء الله تكونوا جميعا بخير وبصحة وبسعادة. إن شاء الله يا جماعة في الفيديو ده هنعمل القطة الجميلة اللي انتوا شايفينها دي. وأول خطوة عشان نعملها إن شاء الله لازم يكون عندنا رسم. التصميم ده موجود بالفعل، يعني هو مطلوب بالشكل ده. أنا بس طبعته على ورق الفازلين اللي انتوا شايفينه ده، اللي بيسهل عليا إن أنا أطبع الشكل من الناحيتين. ولو عايزين معلومات اكتر عن ورق الفازلين ده ان شاء الله ممكن تشوفوها في البطاقة اللي هتظهر فوق دلوقتي اعلى الفيديو. انا كنت عملت عنه يعني فيديو مفصل شوية واتكلمت عنه بشكل يعني كبير، وان شاء الله انا شايف ان ورق الفازلين ده مفيد جدا، فاتمنى اللي ما شافش الفيديو بتاعه يشوفه، اكيد هيستفيد منه. بعد ما طبعت الرسم على قطعة الجبس اللي انا عملتها بالمقاس اللي انا عايزه، بدأت امشي على الخطوط اللي انا رسمتها بالكتر عشان اعمل يعني حفر، عشان الخط نفسه اللي انا رسمته ما يتوهش مني يعني لما ابدا اشتغل. بعدين بزيت البلاطه اللي انا هشتغل عليها باي عزل عندي بشتغل بيه، وهبدا على طول اشتغل بالجبس ان شاء الله. الخطوه اللي انا بعملها دي يا جماعه خطوه مهمه جدا. وانا بحط جبس هنا بس في منطقه الرجلين. ليه بعمل كده؟ انا عايز اخلي الرجلين او ما بين الرجلين بتاعت القطة دي يكون في فراغ، ما تكونش الرجلين لازقين في بعض. طبعا الكلام ممكن ما يكونش مفهوم من الشرح في الخطوات دي بالذات، فانا اتمنى انك انت تصبر معايا شوية وانت بتتفرج عشان تبقى فاهم انا بعمل ايه بالظبط. ولكن اللي انا بعمله دلوقتي ده خارج الشكل تماما، يعني حاجة هتتشال، مش هيبقى مش حاجة اساسية في الشكل. دي ممكن نقول عنها انها حاجة مساعدة. والطريقة اللي انتوا شايفينها دي يا جماعة انا بشتغل في شكل المفروض ان انا عايزه يكون شكل ثلاثي الابعاد، يعني شكل مجسم. لكن انت شايفني دلوقتي بشتغل شكل ثنائي الابعاد مسطح. وهي الطريقة اللي بقول لكم دي يا جماعة، او اللي انا بعملها دلوقتي ديت اللي انا بقول لكم عليها، طريقة مبتكرة. انا شخصيا ما شفتش حد بيشتغل بيها قبل كده. مش عايز اقول انا اللي اخترعتها او انا اللي ابتكرتها، لان ممكن يكون حد غير اشتغل بيها وانا ما شفتش يعني. لكن انا بصراحة لما عملتها او اشتغلت بيها للمرات الاولى، يعني كنت يعني كانت عبارة عن فكرة في دماغي، يعني ما كنتش شفت حد بيشتغل بيها قبل كده. وهي ان انا اعمل اي شكل ثلاثي الابعاد بعمله عبارة عن نصين والزقهم في بعض. طبعا ده بيوفر عليا كتير يا جماعة في ان انا ما اعملش شاسيه حديد او كاريكاز زي ما بيسموه الفنانين يعني. وابقى خايف من النسب والابعاد والمقاسات بتاعت الشكل انها تختلف معايا. لكن انا هنا زي ما انتم شفتوا كده انا رسمت الشكل بمقاساته الحقيقيه اللي من الصوره الموجوده عندي، اللي ما فيهاش المفروض اي غلطات يعني في المقاسات بتاعته، في الارتفاعات بتاعته، في النسب. كل ده طبعا طالع من الرسم بشكل مظبوط. فانا لما هبدا اعمل عليه النص بالشكل اللي انتم شفتوه ده او بالشكل اللي انتم بتشوفوه ده، اكيد النسب والمقاسات بتاعته مش هتختلف ولا الشكل بتاعه هيختلف. اتمنى طبعا ان شاء الله يا جماعة وانت بتتفرج كده، يعني لو انت جديد عشان تسلي نفسك يا ريت تعمل لنا اشتراك في القناة. ولو انت مشترك بالفعل ما تبخلش علينا يعني وادعمنا كده باعجابك. الحاجات دي اكيد يا جماعة بتفرق معانا وبتأثر فينا تأثير ايجابي يعني، وبتخلينا نكمل ونواصل. زي ما انتم شايفين الموضوع يا جماعة لغاية المرحلة دي من الشغل تقريبا شغله كله صنعة، يعني ما فيهوش فن. يعني ده مش شغل فنانين ولا حاجة، ده ممكن أي صنايعي شاطر يقدر يعمله في المرحلة دي بالذات يعني. لكن المراحل اللي جاية والتفاصيل والشكل العام الخارجي اللي هيتعمل أكيد بيبقى محتاج يعني حد يكون متخصص شوية وعنده الموهبة يعني، أو عنده المنحة الربانية ديت بتاعت يعني إزاي ممكن ينحت شكل يعني. زي ما انتم شايفين كده يا جماعة القطعة الأولى طلعت أو النص الأول، وزي ما انتم شايفين أهو هنا يمكن بان بشكل أكبر القطعتين اللي احنا عملناهم في الأول، اللي هم لونهم أسمر، دول من العجين الأسمنت يعني، عشان يدونا الفراغ اللي ما بين الأقدام.
طبعا انا بنفس الطريقة، عشان بس وقت الفيديو ما يطولش، بنفس الطريقة عملت النص التاني من الشكل، نص اليمين والنص الشمال. طبعا زي ما انتم شايفين في اختلاف في شكل الرجلين يعني. وبرضو بنفس الطريقة أنا كنت عامل قطعتين يعني في الرجلين دول عشان يدوني الفراغ. ببدأ أنظف الزيت اللي على الظهر مكان العزل يعني، عشان أنا المفروض هلزق القطعتين دول في بعض، بنظفهم كويس وبخربش كويس الأماكن اللي هتلزق في بعض عشان لما ألزقهم في بعض ما يتحركوش مني، ما يفكوش يعني بأي شكل من الأشكال. ببدأ ألزقهم بعجين جبس برضو يا جماعة، وطبعا بشرب مية كويس جدا، وبدق مسمارين عشان يعني زيادة الأمان. يعني أنا عارف إن الشكل هيفضل معايا فترة كبيرة وأنا بحركه وأنا بشتغل فيه، فلزيادة الأمان يعني بدق مسمارين كده إن شاء الله. وزي ما انتم شايفين يعني مجرد ما بدأت تشتغل بدأت الأقدام تتكسر، لأن طبعا مفيش قاعدة يعني. الشكل مطلوب من غير قاعدة، لأن زي ما هقولكم كمان شوية يعني هو مطلوب كده يعني في تفاصيل معينة كده مطلوب بيها. لكن أنا هنا بعمل قاعدة بس مؤقتة يعني هتخليني أكمل الشكل، أعرف أحركه، أعرف أشتغل فيه كويس، من غير ما يتأثر، من غير ما الأقدام تتكسر مني أو حاجة زي كده. فالقاعدة ممكن تقولوا عليها إن هي مرحلة يعني، لكن مش هتبقى بشكل نهائي في الآخر يعني. وإن كانت برضو هتطلع معايا في أول جانب، ودي قصة تانية إن شاء الله، وإحنا بنعمل جانب هنتكلم فيها إن شاء الله. عايز أقول يا جماعة إن التفاصيل وموضوع إن القطعة نفسها أو الشكل ده اللي أنتوا شايفينه مطلوب بالشكل ده أو مطلوب بالرسم ده أو مطلوب من غير قاعدة، ده كله كان طلب يعني الأستاذ فاتح، صديقي المحترم يعني، وهو صاحب المشروع. وهو يعني الشكل اللي شايفينه ده مشروع مشترك ما بيني وما بينه، احنا بنعمله مع بعض. ويمكن انا قبل كده كنت اتكلمت على الاستاذ فاتح. الاستاذ فاتح شخص محترم جدا، فنان كبير، وشخصية محترمة، وهو يعني شخص سوري يعني ولكن بيعيش في امريكا. والمشروع ده مشروع مشترك ما بيننا، فالتفاصيل والشكل العام والصورة اللي احنا اخترناها او اللي اختارها الاستاذ فاتح ده كله كان من اختيار الاستاذ فاتح يعني. وهو مشرف على العمل بشكل يعني بشكل اساسي يعني. كل خطوة انا بعملها طبعا هو بيشرف عليها وبيختار معايا يعني، كل خطوة بنعملها بيختار الطريقة والتفاصيل وكده. فيعني حابب اشكره طبعا، هو شخص يعني عايز اقول يعني اداني طاقة ايجابية كبيرة الفترة اللي فاتت ودعم معنوي كبير جدا. فانا بشكره طبعا ان شاء الله. ودي اول شغلانه بعملها ما بيني وما بينه، ما اتمناش طبعا تكون اخر شغلانه، واتمنى انها تكون يعني تنال اعجابه اولا واعجابكم طبعا. وعايز اقول برضو يا جماعه ان الشغل ده عادة في القناة عندي يعني ما بيجيبش مشاهدات يعني، من الناس ما بتهتمش بالحاجات الفنية ديت، لدرجة ان اصلا كنت متردد اني انزل فيديو ولا لا يعني. لان انا عارف ان الناس يعني القناة عندي معظم المشاهدين فيها بيكونوا من الصنايعية اللي هم بيشتغلوا في مهنة الجبس والنحت والحاجات اللي زي كده. فلذلك ما بيهتموش بالحاجات اللي هي منحوت، نحت المجسمات والحاجات اللي زي كده يعني. حتى المشاريع الكبيرة اللي انا عملتها وكنت متوقع انها هتجيب مشاهدات خطيرة مثلا، لقيتها ما حدش بيهتم بيها يعني. فانا فهمت ان معظم المشاهدين عندي في القناة بيكونوا يعني حابين او يعني مهتمين اكتر بالشغل الحرفي، الشغل الفني اللي هو شغل الجبس والديكور والحاجات اللي زي كده. عايز اقول يا جماعة برضو ان الشغل ده مفهوش معلومات ممكن الواحد يقولها او يضيفها وهو بيشتغل يعني احنا كل المعلومات المفيدة او المعلومة المفيدة اللي ممكن تفيد الناس اذا كانوا صناعية او فنانين، هي الجزء الاول من الفيديو اللي احنا ازاي بنعمل اي شكل مجسم عبارة عن نصين ونلزقهم في بعض. لكن كل الخطوات اللي بعد كده يعني زي اللي انتوا شايفينها ديت، واضافة التفاصيل وعمل الشكل يعني وتشكيله، ده كله يا جماعة بيكون معتمد على قدرتك او قدرة ايدك يعني، ازاي ممكن تنفذ التفاصيل ديت. وبما ان يعني يا جماعة انا شخص مش دارس، مش هقدر افيدك طبعا في علم التشريح او النسب والحاجات اللي زي كده. انا في الاخر بشتغل
بعيني، يعني اتعودت او اتعلمت بعيني، ما اتعلمتش بشكل اكاديمي وكده. فطبعا لابد انك انت هتلاقي عندي غلطات، والغلطات دي بالذات يا جماعة اللي هيعرفوها الناس المتخصصين يعني. وعايز اقول يا جماعة برضو ان الشغل ده بياخد وقت كبير، يعني مش هو الدقايق اللي بتبقى في الفيديو اللي انتوا شايفينه. اكيد طبعا على مدار ايام الواحد بيشتغل في الحاجة، وطبعا الايام ما بتبقاش متواصلة، يعني الواحد ممكن يشتغل 10 دقايق في يوم، وفي يوم تاني ممكن يشتغل ساعتين ثلاثة، يعني بتبقى حسب الحالة النفسية، وهل مثلا الشغلانة سالكة ولا واقفة معانا. دي كلها بتبقى لها تفاصيل. ولذلك أنا دايما في الشغل ده بالذات بكون بشتغل في حاجة تانية جنب منه، يعني ما بنفعش أشتغل في شغل مجسمات زي كده يعني، ويكون هي الشغلانة الأساسية اللي أنا بشتغل فيها. دايما بخلي الشغلانة ديت مع شغلانة تانية، لأن ده بيخليني بكون شغال في الشغلانة التانية وببص للشغلانة ديت إيه اللي ممكن أضيفه وإيه اللي ممكن أزيله. وده بيديني فرصة أكبر للوصول لأفضل شكل يعني. إذا كنت وصلت للجزء ده من الفيديو فأنت بكل تأكيد تستحق الشكر طبعا، وأتمنى إني أكون أستحق منك إعجاب، فتنزل تعمل لنا إعجاب وتشترك في القناة لو أنت مش مشترك طبعا. ولو تسيب لنا تعليق أكيد هيبقى شيء يسعدنا يعني ويدعمنا أكتر. كل التفاصيل اللي انتوا شايفينها دي يا جماعة طبعا دي تفاصيل فنية دقيقة شوية، يعني صعب ان اشرحها لك ممكن تتعمل ازاي، ولكن ممكن انت لو حبيت تعمل الشكل ده تعمله احسن مني، لان كل حد عنده طاقة فنية خاصة بيه، يعني اللي بيشتغل في الحاجات اللي زي كده. فالحاجات التفاصيل الصغيرة ديت ملهاش قانون، انت تعملها بالطريقة اللي تريحك. لكن انا بعد ما خلصت الشكل زي ما انتم شايفين كده يا جماعة ورضيت بالشكل اللي انا عايزه، طبعا القاعدة لسه فيها شغل تاني، ولكن بتكلم عن القطة نفسها. أنا رضيت عن الشكل بتاعها بالشكل ده، فأنا بدأت أصنفرها طبعا. والصنفرة لابد إنك أنت تصنفر أي شكل جبس، لازم تصنفره بعد ما ينشف. يعني لما تصنفره وهو ناشف هتاخد نتيجة أفضل بكتير جدا ما تصنفره لو هو لسه طري يعني، أو لسه فيه مية يعني، تمام، أو هو لسه رطب يعني أقصد. فأنا صنفرت الشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبعدين هبدأ أدهن وش بلاستيك كده عشان يعني يديني لون واحد، لان طبعا عجين الجبس وانا كنت بعجن الجبس كان ممكن عجنه يبقى فاتحه شويه وعجنه غامقه شويه وكده، فممكن يكون الشكل مشوه. فاللون اللي انا هديه الشكل ده هيكون بس عشان يعني يريح العين ويخليني اشوف لو في اي حاجه ممكن تضاف او تتزال قبل ما ابدا اعمل الجانب ان شاء الله. ان شاء الله الخطوات اللي جايه يا جماعه هتشوفوها معانا في الفيديوهات اللي جايه، ازاي هنعمل جانب على الشكل ده، وازاي هنصب عليه ان شاء الله نطلع منه قطع بورسلين. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، واتمنى يكون فيه معلومة مفيدة تنفع الناس، واتمنى طبعا ان شاء الله زي ما بطلب منكم كل مرة ما تنسوش تدعوا لي بالتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.